اگر بسیار که لگریدی فريمكي كوا همو چی حتم او یعنی فريمكا فريمك تيبو شوية كان جدنا إلى الاشتراك çünkü ben de Pascal'a her ikisi de او فريما كسين ازاني لشندري لا برتسند او فريما دخل لطاب ومحاضرة أبو برهان أكيد من جبالي سكان كسب بسياري هبي لجريدكي يعني لهوي كسبوا بسياري هبي تن لجريدكي توم جريدي دروسك لو تسياري دانا بو لبرو يتماشي فريمة كتبك سارة فريمة كت سارة يعني شنو جوات تشيك لكم بلام لبو ديفليكشني تبي اي اي مضبوطه تقريبا يعني اي اي كان هو نفس الاي اي بلام لبو روي مومنت دياجرام شي دياجرام تطواني نبيتن ابتدينا نسوي هو اكزامبل انا هو مو شيء بل لو انا الرياكشن ايش فرق بين الرياكشن اقل باي اي بيتن بل ده سبيبكا بل
زۆر ئەو بینی خوارێ هەر نەمی باشتر دوای بێ کەلیسان سایکل او تستاهل ويا باشتر اوكي يعني كفينا سبورت اكا ليش نجيت معايا بس نجيت بوي شو ليش هو دروس بوا كيس ما تدرس يعني استاكا كانوا بكي في فيس تبي أول سليك بكاتن بلى أجل أول كاتن سكرين أول كين سكرين كودا كريت هەر دی سەرەوە ساین أول دكي فري زاري لەوێ چالی أو غلط درتي ها أول كي سكرين لك بيسا كي أو هانا أول دبي لعبي فري كي إن دابت سكرين كذا كان دولنا لسريك يعني سكرين تش دابني أو هردا منيتن استاذ بلى استثناء بينيا أوكي است internal hinge ايش ديت ولا كويسه كي internal hinge كودا دندريته بس اللي كيف من بركات بكابون من internal hinge مان هي لبي يعني استكدو سيجمنت مان هي اللي رانا اي بي وبي سي اقل اي بي ريليز بكي يعني hinge هي internal hinge ماكو جوينت تقريبا بس يعني ده صورة المومنت بس صورة يعني مومنت ريليزنيا لو إذا تندير كنا لتسرت ويام بلى جوي سبرينج بلى partial fixed وشي ترس partial fixed بلى لتصير ريليز تلك أجل بس ويام ويندوي بقى ولا ويندوي كت تبي سيلكت بس سيلكت فيها سيلكت ويبكا assign frame partial fixity بله aim to do بله لين دكي بس دنيا لين دكي لا بلا اوكي اولي كان سيلكت كت in the way release كت وهل وهذا تواني أول سلكت بكي بلا لو حالتي start your release بكي ستارتي ولا بلا start your release عندي من بعد لا شيء هي لا شيء ده مومنت ريليز أو كود أو كو يعني أجل أو يبكي أو الشيء فيه وسيا اللي رانا فيكسا اللي رانا internal hinge كتيا مومنت تدانيا يعني لبو مومنتي حركة هي بس لبو تصير أو يكرديا لبو vertically و بلى يعني تقولك هي لبو روتيشني هي بس وين يا مومنتي يا أو تلوي تسمع كر ريليزي M22 M33 ما كر لاني هذا كده استاذ ده كان دكتور او صديق ده كان هذا شويه كيف ده كان صديق بكين او جد ده كان مش كفري مش ديستريبيوت أو يعني بديستريبيوت إذا أول لودي لسر بي سي هي ترابيزويدال لودك هي وانيا أو ترابيزويدال تون ده دني لا ابسولوت باش بسنتر اگر يكسب بله. مثلا كان داخل ده كانه بلى إذا كان لا سرتها كي دو متر أو ترابيزويدال إذا دبلي كودا دني لسرتها سندا لصفر بوينتي لديستانسي صفر والله ما قدينا ديستانسي 2 سندا نقطة أكيد بس ديستانسي تاع سؤالي كنوسا إنت نو لو يعني مش إسا çünkü bu buradaki yani كيلو نيوتن متر جرافيتيش عادة نبو قوانين atmaydaki ده بيسلكتي من بركة كده أبلاي كده أوكي دواي دينيرش buradaki manhaya her distribütten بس هو يعني كان لبو يروح بكينيوا لوكال أكسس كان ما بشام بدا بس اللوكال أكسس لبو إيرانا وكو أوي كم رش ممكن يك دو سيرة لبو وش يك كباتجاهي أو من بريا دو كبيربنديكولارا سيكش باتجاهي آخر بس هو كان لوكال أخذت ثاني لوكال كان سند استلينا كل
تماشا اوي يكاكا بسوري نسرايا صوزكا لوكالي دوا perpendiculara لسري او ميمبري يعني لوكال اكسس دي وين تندا اخو جلوبال اكسل زي تكش بدل استليت وانا او يك دو او يك دو اليت وانا يك دو وشو سيكت باتجاه كيديا يعني نوع طوا اس غيروني بالوني بكموا جلوبال اكا اكس وزيدا بلان بين هر لوكال يعني او انكلاين دا او انكلاين دا تون دخوين دو ارات كان ناري اكسس كاني ابي لقر او اكسس هي وكوي يكا perpendicular كركه دو ابي دريان عرفتي سي لبو اكسي او يكا او دوا perpendicular كركه دوا سوزكه دوا بالي است او جلوبال اولا لوكال يعني لوكال كان شلون تبي يصير من بركه يعني من بركه وشوي من بركه هوريزونتاليه من بركه فيرتيكاليه يعني ايه ما شيء لوكال كان ممكن اسوي اگر فيرتيكال بيتن من برك بوشوي دي لوكال كان اگر هوريزونتال بي من برك بوشوي دي بيتن اگر انكلاين بيتنيش بوشوي دي بيتن بخش جلوبال بوشوي يعني هو يتجيشني لوكال اكسس جلوبال اكسس اللي بو يبزاني شلون لو ده كده بس يتجاهل السلكت وين هلا لود فريم طيب جوينت لود بيتن ده تصير جوينت لود بس فريم لود بس او ويدو يبقى انا اخويا است او صدقه بيخسى او مهمه وانا ديته الامتحان او سطع لقى السوركية لقى السوزكية سوزكية لوكال دوا يونيفورم وانيا دكاستر ماينس لبروي بوزيتيف بوشيوية إيماج بالعكس ويا يعني بوزيتيف كديارة أو سوزكا بوسيروية بلام بالعكس يوم أنا غير صدق بوينت لودا شي دي بانجيا بويا بله بنزاكا ولا بو بنزاكيا distributed يعني بشو distribute اسمه كي دياره point load يعني لا point load يدابني تونا يعني لا joint load يدابني ده طبعا joint load يدابني يعني ابيش اختيار بكي بس لا point load يعني مثلا اولا قطع نكره joint ناتواني اختيار بكي joint load ده طبعا joint select بكي لود يدابني point load يعني فريمك تيلا لود لا distance يدابني لود لا distance يدابني بون هنا إيش اللوكال سند ديسان لوكال دوا بالي بس أو absolute distance بالي لو ماينس سينوسيت وكلوكال دوا ماشي وا لبو سريع يعني اتجاهي موجبك لبو سريع بلا أو يا بله بله بس كده كان ده أصلاً يعني بس ويا يكون بله بله سلكتي هموي بكا إذا من لو سيدا كينا إن لينك زيرو إذا كين إن لينك تكيلو إذا كينا زيرو لبو أوي بله يعني أوفسيتي نبي فرقي هي أو بون يفتحك أو فان أو سنتر لاين تا يعني ليه كنا بداتي فورسا كي يعني جير على بداتي أدلوي أما إن جنك دكينا زيرو يعني فرقك أون ري أو تستانسر شو تساعد كاتن لوي أما أون أوفست لينك دكينا زيرو يعني هم لا مو كل دينك كانش ما هو دكين لا صار إذا كنا فريمي ده إن جنك أوفست دكيا لكن الفايل اوكي افضل لك اوكي استلامي لك بس فيش اولا كده بتشوف يعني صار ده فما هو çünkü انا يعني البوينت بيجي كده ديستانس كده
فالاشترى في شوك تشيكين بو تشيكين نواش هاش تكمون بو يتنبولي تحديد ذكي تشينا أسامي أجل بوينت دو ذكي بكين تشينا فرين دو ذكي بوينت ذكي تماشى ذكي ليرة بوينت كيش نمسرا أو غلط دردشتا لا أولية أو أوهانية آخر مشكلة هي الدكاترة ولو أوهالية سلينا أنا دوايا أو بنزاكش ويانا والله مشيكة تشيديش فيها أو شيكة بوا رايت كليكي لو دكي لو دكان تماشا دكي تماشا بوينت لو دكي هي يبغوا تشيك بكي فلوكال دوا ماينس بنزايا لتلو دانسجيا دو بوينت فيزا يونيفورم لو دكي هي لوكال دوا يعني كرايت كليك دكي ولير الجيومتري كشدادات تسنده همو اللي دكي بخوي كينزا لأن وراسي دايما يوني هو لير أنا طواني بزاني تندا يعني أنا بتي أو إنكلاين ممبري بزاني تندا لير دكي ألوانا بوري ليرنا بوري بس بشانه يعني بوي بزاني لدروس تبدأنا وقولي ليرش عندي اسمعي معنا بليز. لو ذكرني إيش وهي بيلا لو دكان دفاني بزاني سيكشن بروبرتي في نفس سيكشن بروبرتي درايتي نحن نفاني بس زي اللي كان بول ويا يوزر لينك اوفسيت اكاونت بس تشيك بول ويا عليه الان سبرينج بدايتي يعني انترنال هينج يعني ايجنت اوفسيت اكاونت يعني قلت بدي ريبيت شان ده اوانا صفرنيه او هاشتاج انا لا اسكت بومان في يوم شان ده ثاني سند اب انترنال كانوا أنا ما أسيش هذا وده البنات كسيت السعر اللي وين نبيته لو فريمي بله بله عندك اوفست اكاديمي ويا عندك اوفست ده شيء أسايني ده بس استوشن كلام ما تجي بالضبط. بس ده بقى أكون بورد هنا ده الديسبيسمنت ده كنا بوينت سي ده تماشى ده كان زون او بوينت سينيا او يصير او بوينت سيا بله اوي هو ماينس 2.4 درجة هذا ماينس 0.9 ليك شدت هلا هم ده وكيل بروبرتي غادي هم غادي برنامج اللي غير اخوي إذا هلا فاني لا تهلا يكتب وياه إذا بيش أقول يا أخي لا شنو هلا يكتب وياه لا لو كنت وصلت بتشوف هذا لا وكيل بروبرتي اخوي ممكن يتعرف نستنشق تمام بس أزور من غير كشخار إذا تماشى هو بميجا باسكال تواوا ديت وان سالة إيش تواوا أنا بقول هم زعلان يعني اخوي تركيز معنا كده يا اتبعنا لايسكينيو يعني شيك بكواد سهلة زور يعني يا نود نفكيان لا يمكن غلط كديان لا لودي لا لودي زور هلا شلون كذا أقول أو طفلك إذا أولادي
انتوا بعد ما اشتغلت بس حتى هذا اقل عندي من جزء من المسائل هذه لسه محمد يعني اوي كيرتون اوفسيتنج تكيك كما زيرو اوفسيتنج كما بس اويا السبورت كي يعني نوراستك اوي اگر بي اوفسيت حل بكي بالضبط كده ذاك اقعدات لو خد شيء بكوا يعني بي اوي اوفسيتنج كي بالضبط كده ذاك لو اوفسيتنج كيش بكي اوفسيتنج كي زيرو بالضبط شيء كده ذاك كده كي يسلك كده كي assign frame ending offset فكرتت دبي بخوي او هاليا دبي كي define I او سرتها كي من بركة جيكس سرت يعني هدو سبورت كي بيكس زيرو اوكي اوكي محمد كامل لو فينا او فينا او فينا كوي سبرينج شلون دي كمي اقدر دي اساين جوينتك دبي كم زار فري بكي ابلاي او هيتني استا انت قاعدين دي كم سبرينج اساين شو سبرينج دار دي اقدر جوين سبرينج موديفاي شو اد نيو او سبرينج دي كمان قولوا هشتغل وانيا اورو بلا هشتغل كيلو نيوتن في مثل اوكي شو انت كسلت يا محمد ابلاي اگر امن جوينتي كم لكن بقى فريك اتدولي ندرو دمو هم بينك وهم سبرينجك يعني بالضبط تحضر يعني